دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كلشي مزيان؟ حنا يلا خارجين، قلنا نخرجوا الوليدات شوية يخرجوا يدوروا، ما حد برد عندنا الحال الحمد لله، اللهم لك الحمد. برد عندنا الحال البنات. بعدا صورت لكم حنا راه في الزنقة، كنا غادي نمشيو لبيم نضربوا فيه شي دويره، خدينا شي كاسكروطات نيت معانا معقودة يا البنات، 3 دراهم لا غلا على مسكين. ايوا هادشي اللي كاين. كما كتشوفوا البنات حنا خارجين، كاين واحد بريد على مزوينات، زوين هاد البرد. عرفتي هاد الايامات دازت علينا الحمد لله، الحمد لله صبر بعدا ملي كلشي داز على خير، اللهم لك الحمد. حنا قربنا البنات اليوم، الله ما لقاش عامر حتى تعطلت باش خرجت، قلت انا بلاتي خلي تيبرد الحال. ابتسام تباني، يلا سلمي عليهم، يلا زيدي. طيب الجو زوين. احنا يا البنات وصلنا، احنا في بيم. بلاتي نطلع ولدي. هاك شفتو احنا في الدخلة ديال بيم. بالنسبة للبنات اللي غادي يسولوني اش من بيم هذا، هذا بيم ديال طراست. بالنسبة للعروض اللي كاينه هما هادو. هادو هما العروض اللي كاينه هاد الساعة، هما اللي كانوا السيمانة الفايته حيتاش جيت وكانت نفس العروض. اجي ماشي تما، ماشي تما. تلفت باش ندخلوا لبنات بلاصة السلاق. ها هي البنات تناخد هذا، قالك الدراري بغاو همبرجر، صراحة ثمنه زوين، صراحة ثمنه داير غير 9 دراهم و90، قولي 10 دراهم. هزي ابتسامتي هادي. بنات هاد البلاصة هي احسن بلاصة عند ولادي وعند ولاد عباد الله كاملين، هي السقاطه. كيموتوا على شي حاجة من السقاطه، صراحة كاع عزيزه علينا السقاطه، ما نكذبوا على الله. شكون هذا اللي ما عزيزاش عليه السقاطه؟ عافاكم البنات هاد الزيت شفتها هنا وبانت لي رخيصة، دايرة غير 50 درهم. اللي فايت مجربه يخليها لي في الكومونتيرات، الله يسهل عليكم. ما زعمتش عليها بصراحة ناخذها حيتاش ما عمرني خديتها. واحد البيس خديته هنايا البنات، وواحد الطون زوين اقتصادي، اقتصادي بصراحة زوين. ها هو البنات، زوينة الطون ورخيص نفس الوقت. غناخد ديال المطيشه اللي بيت بجوج زوينين، ديال المطيشه اللي بيت ناخد، تاخديهم بجوج نديرهم في خبيز ياك. شتي بالنسبة الثمن ديالهم، لا ماشي هو هذا. بالنسبة للثمن ديالهم داير غير 19 درهم البنات. بالنسبة لديال المطيشه اللي داير 20 درهم. نشوف شي كنوطات البكري، بغيت وحده ناخدها. غناخد شي حاجة، ناخد شي حاجة قليله وصافي، ماشي ناخد شي حاجة كثيرة. شي اللي غادي ناخد صافي. شوف واش ديال همبرجر ولا ديال اش من صوص ساموراي. هاد Big Tasty ديال الهمبرجر، ولكن هذا افضل صوص في التاريخ. شوف ديالاش الساموراي. واش حارة ولا حلوة؟ حارة وحلوه في نفس الوقت. نشوف. نعم ها هي ديري هادي في la poussette. هي هادي. هادي cheesy. شنو هو هذا؟ fromage دي. كاينه هذيك الاخرى هنا، كاينه هنا. نعم هادي في la poussette. جاتك ثقيلة، حطيها هنا، حطيها كنحطها هنايا كنسخانو. البنات هاد les pâtes خديتها غزاله، ما كتاجل ما كيطرى ليها حتى شي حاجة، فنه يا البنات. ملي جيت هذيك المرة ما لقيتهاش، لقيتها ما كايناش. هي اللي عجبتني في هاد les pâtes كاملين. وهاد سباكيتي، هاد سباكيتي حتى هي زوينة، هادي حتى هي ما كتعجن ما والو، ديال القمح زوينة هاد سباكيتي، نجربها. ناخد هاد الراس الصفر حتى هو، بالنسبة للثمن ديالو راه داير 15 درهم فاصلة 50. حبسي. البنات بغيت نشارك معكم التقضيه اللي جبت البارح من بيم، ما شاركتهاش معكم البارح حقاش جينا عيانين صافي وظلام الحال، قلت خليتها الصباح نشاركها معكم. اول حاجة البنات خديت هادي، ديما كنتمنى ناخذ صراحة، بغيت ناخذ ال service كامل، قلت كل مرة ناخذ بياسه كان كندير. خديت هادي البنات، ها هي خديتها ب 150 درهم. باش خديتها الغلاقه ديالها خصني نقلبها، شي ديال الكرانيت زوينة يا البنات، وليد ديالها ديال العود. كنت بغيت ناخذ الطنجره ديالها كبيرة، قلت بلاتي حتى ناخذ هذه هي الاولى اللي مهمة باغاها محتاجاها، ومن بعد ناخذ الاخرى. كل مرة ناخذ فيه، ناخذ ال service ديالو كامل بالمقاليب كلشي ليه كنكملو. صراحة بين فيه عروض زوينة البنات. كاين بالنسبة لهادي خديتها ب 150 درهم. خديت هاد ال papier ديال الكوزينة، خديت هاد ال vis، هاد ال vis البنات غزال ما كيتعجن ما حتى شي حاجة، واعر هاد ال vis. خديت منه جوج، خديت منه جوج باكيات. خديت هاد الروز، هاد الروز الصفر، خديت هاد الروز الصفر. خديت هاد السباكيتي حتى هي ديال القمح، بغيت نجربها حتى هي زوينة ما كتعجبني ما والو. مثلا هاد الروز ما عمرني جربته، اول مرة كناخدو. خديت الدراري هاد الهامبرجر، هادو دايرين 10 دراهم دايرين الثمن اللي دايرين هاد الهامبرجر. بالنسبة لهاد ال vis اللي غادي تسولني عليها، هادي دايرة 160، دايرة 160 اللي دايرة هاد ال vis. هادي حتى هي دايرة 160، هادي دايرة 320، هذا داير 10 دراهم. بالنسبة لهاد الهامبرجر، هاد الهامبرجر حتى هو داير 10 دراهم. قرعه تاع الخل ب4 دراهم، وقرعه تاع الخل تاع الحامض 5 دراهم. جبت واحد الضامه تاع البنه ديال كنور، واخا ماشي صحية ولكن تبلينا بها. كتعجبني انا نديرها في les pâtes والروز والشعريه، كتعجبني فيها. صافي هادشي اللي كاين، قضية خفيفه، شي حوايج خاصين. وخديت البنات هاد الطون تاع مطيشه واعر، وهذا ديال الزيت، الطون واعر البنات. هادو جربتهم فن، بالاخص هذا ديال الطون غزال، عامرين الحكاك وزوينين. صافي البنات، هادشي اللي خديت.